السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم واحدة مربعة جديدة لعمل مفرش سرير أو مفرش سفرة، أو كمان نقدر نعمل منها شال مستطيل في منتهى الجمال والروعة، وممكن لو شبكناها نطلع منها بلوزة جميلة جدا أو فستان. الوحدة النهاردة هنستخدم فيها خيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وأتمنى إن شاء الله إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو فضلا ليس أمرا تدعموني بلايك وشير، والبنات اللي لسه أول مرة يتابعوني يدوسوا اشتراك، وكلنا ندوس على زرار تفعيل الجرس عشان يوصلنا دايما كل جديد من القناة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنبتدي نعمل دائرة سحرية او بنعمل 6 سلاسل وبنقفلهم بمنزلقة، ايهما افضل؟ انا بفضل دايما الدائرة السحرية، لكن اللي مش بيعرف يعمل الدائرة السحرية ولو ان هنشرحها مع بعض دلوقتي وشرحناها مع بعض اكتر من مرة، بس كتير من البنات بيشتكوا لي ان هم مش بيعرفوا يكونوها، ممكن نشتغلها بمجموعة من السلاسل. هسيب مسافة من الخيط وهاجي عند 2 من الاصابع زي ما احنا شايفين، هلف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف، هاجي تاني للامام. لما باجي للامام هنا ما بحطش الخيط جنب بعضه، بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف والف ايدي واحده واحده. اتكون عندي حلقتين على الاصابع، هدخل تحت الحلقه الاولى واكون فوق الحلقه التانية اسحبها من تحت الاولى زي ما احنا شايفين. هلف ايدي تاني واخرج الخيط من ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. طرف الخيط البداية بحافظ عليه لانه هيقفل لي الدائرة السحرية، وطبعا انا بسيبه مش بشتغل بيه، لازم اخد بالي منه. طرف الخيط المتصل بالبكرة او الشلة برفعه على ايدي وابتدي اشتغل داخل الدائرة السحرية. مش هينفع ادخل اشتغل دلوقتي لاني لو اشتغلت هتفك مني. طيب هقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة اكون حلقة، بلف الخيط واخرج منها بالشكل ده. انا عملت سلسلة، السلسلة دي بتقوم معانا دورين، الدور الاول قفلت لي الدائرة السحرية، والدور التاني ان هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى. طيب احنا غرزتنا الاولى بتكون غرزة العمود بلفة، وارتفاعه بيكون 3 سلسلة. طيب احنا ارتفعنا منها سلسلة، بقى لينا كام سلسلة؟ بقى لينا سلسلتين. هكمل عليها كده 1 2، في النهاية بيكون عندي النتيجة 1 2 3. طيب ليه رندة 3؟ لان اول سلسلة انا قفلت بيها الدائرة السحرية بتكون من ضمن ارتفاع الغرزة الاولى. بنكون 4 مجموعات، كل مجموعة فيها بتكون مكونة من 7 عمود بلفة. بعتبر الثلاث سلاسل دول عمود، اذا هشتغل بعديهم 6 عمود بلفة. زي بنشتغل العمود بلفة يكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه اسمه جاي طبعا من تكوينه هو لفة واحدة بس. اصبح عندي على الابرة الحلقة الاساسية والحلقة اللي لفيناها بقى حلقتين. هدخل داخل الدائرة السحرية، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقى معانا 2 هلف الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين. يبقى كده معايا 1 2 3 4 5 6 7. كده اتكونت معايا المجموعة الأولى من المربع. طيب عشان أعمل زاوية باخد كام سلسلة؟ هاخد سلسلتين، 1 2، وارجع تاني أكون 7 عمود، سلسلتين، 7 عمود، سلسلتين، لغاية ما أكون في النهاية 4 مجموعات زي اللي احنا عملناها دي. يعني بعمل كمان 3 مجموعات، وبعد كل مجموعة باخد سلسلتين. هكمل بقية الراوند وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. اشتغلت بعد آخر مجموعة مكونة من 7 عمود سلسلتين، وهاجي عند ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبخلي معايا طرف خيط البداية، بس بقى قبل ما اخليه معايا بشد الخيط بالشكل ده. انا مش محتاجة اقفله خالص لاني عايزة المربع زي ما احنا شايفين يكون مرتاح، فهكتفي بهذا القدر. يعني انا شديت الخيط لغاية ما وصلت للحجم ده، مش هشد اكتر من كده. هخلي معايا الخيط على الابرة، الف الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة، من تحت الحلقة دي ومن الحلقة كمان الموجودة عندنا على الابرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده خلاص المربع اتكون، وده اول سطر عندنا. طيب السطر الجديد بيكون هرتفع 8 سلسلة. طيب ال8 سلسلة دول عبارة عن بالظبط؟ عبارة عن 3 سلاسل الاولانية بتكون عمود بلفة بعتبره فوق السلسلتين دول، وال5 سلسلة الباقيين هيكونوا مسافة فوق السبع عمود اللي موجودين عندنا تحت. يبقى 1 2 3، وهعتبر العمود دوت مش هعتبره بقى فوق العمود، هعتبره فوق السلسلتين دول. خلاص يا بنات. وبعد كده 1 2 3 4 5، والعمود الاول ده هكمله لما ارجع لنهاية السطر. هروح اشتغل فين دلوقتي؟ هسيب السبع عمود والف الخيط وهدخل داخل السلسلتين اللي هما في الزاوية التانية واشتغل 3 عمود، 1
2 3 من تحت السلسلتين و3 سلسلة، 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ هو هلف الخيط وهدخل تحت السلسلتين هم اشتغل كمان 3 عمود، 1 2 3. 5 سلسلة المرة دي. انا ليه مش باخد 8؟ لان ال8 دول كنا واخدينهم لان في 5 سلسلة فوق الاعمدة وفي 3 سلسلة بنعتبرهم عمود بلفة. يبقى المرة دي هناخد كام سلسلة؟ 5. 1 2 3 4 5. وهروح فين؟ هسيب الاعمدة اللي تحت كلها واروح فوق السلسلتين دول اللي هي الزاوية رقم 3، اشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة، 1 2 3، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ هشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. وبكمل بنفس الطريقة 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هروح للزاوية رقم 4 واشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، 1 2 3، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ 1 عمود، 2 3، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وهنروح للزاوية الأولى اللي اشتغلنا فيها عمود واحد بس، هشتغل فيها 3 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة. طيب أنا ليه قللت وخليت الأخرانيين دول 2؟ لأن احنا شغالين أول 3 سلاسل أول عمود فيهم كده، 2 3، 1 2 3. بعد كده داخل السلسلتين 1 2. تاني برجع اكرر. طيب فين رقم 3؟ رقم 3 اهو، 1 2، تالت سلسلة ارتفاع بدخل بقفل فيها لان هي اول عمود بلفة كان موجود عندي في السطر ده زي ما احنا شايفين. ولما قفلت فيه اتضم معايا للمجموعة طبعا الخاصة بالزاوية الاولى زي ما شوفنا كده مع بعض بالشكل ده. السطر اللي جاي برتفع من نفس المكان وبعتبر برضك الارتفاع عندي هنا بيكون اول عمود بلفة موجود عندي في المجموعة الاولى دي. طيب انا محتاجة ارتفع 3 سلسلة اللي هم هيكونوا عندي اول عمود فوق العمود الاول هنا، وكمان 3 سلسلة مسافة ما بين المكان اللي انا بشتغل فيه الاول والمكان اللي هروح اشتغل فيه. احنا عندنا هنا 5 سلسلة صح؟ هروح هسيب اول سلسلتين واخر سلسلتين وسلسلة رقم 3 اللي في المنتصف هنا هشتغل فيها غرزة حشو بعد ما اخد 3 سلاسل. طيب يعني بما اني محتاجة 3 سلاسل يكونوا عمود بلفة و3 سلاسل كمان، يبقى عايزين في بداية الراوند اللي هو اللي احنا فيه ده اللي هو رقم 1 2 3، 1 2 3 كده اول عمود، 1 2 3 ده المسافة ما بين العمود الاول والمكان اللي هروح اشتغل فيه، يعني 6 سلسلة في بداية السطر او الراوند رقم 3. هسيب اول سلسلتين وفي رقم 3 بدخل بالشكل ده، برفع على الابرة الحلقتين اللي هي الخلفية والمطب اللي في الخلف والف الخيط واخرج منهم، معايا حلقتين على الابرة الف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. ارجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3. هيقابلني 3 عمود اللي هنا احنا كنا شغالينهم في الزاوية تحت، هروح اشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة زيهم بالظبط، 1 2 3. هرجع هيقابلني بقى ال3 سلاسل هشتغل فيهم زاوية جديدة، بس الزاوية هتكون ايه؟ زي الزاوية اللي تحت دي، 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. يبقى فوق ال3 سلاسل 1 2 3. طيب احنا بعد ما اشتغلنا ال3 الاولانيين من الزاوية هيكملوا معايا العدد اللي هو بعد ال3 عمود الاولانيين دول. اصبح العدد عندي كام؟ بعد ما كان عندي تحت 3 اصبح بقى 1 2 3 4 5 6. في كل جانب من الزاوية هيكونوا 6. 3 سلسلة، 1 2 3. تاني داخل ال3 سلاسل هنا هشتغل كمان 3 عمود، بس ال3 عمود اللي هشتغلهم هيكونوا مع المجموعة اللي على اليسار، 1
2 3 وهيقابلني 3 عمود بشتغل فوقيهم 3 عمود. 1 والواحد ده هيكون رقم 4 من العدد اللي هو في المجموعة دي. 2 كده رقم 5. 3 بيكون سادس عمود عندي. كده الزاوية عندنا اكتملت، وزي ما احنا شفنا التزايد فيها كان ازاي، وطبعا مع العدد معايا. طيب بعد كده برتفع 3 سلسلة، 1 2 3. هنعد بقى هنا السلاسل 1 2 في رقم 3 بدخل وبعمل غرزة حشو او منزلقة، يعني ممكن نستبدل الحشو بمنزلقة مفيش مشكلة. ارجع 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع اكرر اللي عملته هنا في المجموعة دي او في الزاوية دي. فوق ال3 عمود بشتغل 3 عمود، فوق ال3 سلاسل بشتغل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وارجع اشتغل على ال3 اعمدة الباقيين. نكمل مع بعض الزاوية دي. 1 عفوا احنا المفروض نشتغل ال3 اعمدة الاول. كده العمود الاول بشتغله 1 2 3، وبعد كده ابتدي اشتغل في الزاوية 1 2 3 3 سلسلة 1 2 3. تاني داخل الزاوية بشتغل 3 عمود كمان 1 2 3، ويقابلني 3 عمود بشتغل فوقيهم 3 عمود 1 2 3، واكرر 3 سلسلة 1 2 3. هسيب اول سلسلتين وفي رقم 3 بدخل واشغل غرزة حشو، ارجع 3 سلسلة 1 2 3، واكرر اشتغل 3 عمود، وفي الزاوية بشتغل 3 سلسلة 3 عمود، وبعد كده ال3 عمود دول، وبكمل بنفس الطريقة اللي احنا شفناها كده مع بعض لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر هقفل في العمود اللي هو طبعا الاول اللي احنا اشتغلناه اهو، في المكان ده هقفل بغرزة منزلقة. طيب احنا لما نوصل للزاوية دي اهي هنشتغل فيها ايه؟ هشتغل 3 عمود هنا فوق ال3 عمود، وبعد كده في ال3 سلاسل هشتغل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وبعد كده هشتغل 2 عمود بلفة اللي هم فوق ال2 دول الباقيين عندي، لان تالت واحد انا اشتغلت فوقيه ريدي كمان، يا خلاص اول السطر اشتغلنا ال3 سلاسل يعني اشتغلنا العمود ده، يبقى هشتغل في النهاية عمودين بس واقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع للعمود الاول. في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين اشتغلت اخر عمودين موجودين عندي هنا، والعمود التالت احنا كده كده شغالينه، في تالت سلسلة ارتفاع بروح بقفل بغرزة منزلقة. فاكرين السطر رقم 2 هنكرره دلوقتي، بس هنكرره طبعا مع تزايد في عدد الأعمدة، واحنا عرفنا ازاي عدد الأعمدة بيزيد معانا. يعني لما هروح للمكان اللي هو في الزاوية هنا هشتغل كام عمود بقى المرة دي؟ الأعمدة اللي هتقابلني هشتغل لو هما كام 6. احنا ما ننساش ان احنا تحت كان عندنا 3، ولما عملنا تزايد في الزاوية بقوا 6، يعني هشتغل ال6، وداخل الثلاث سلاسل بتوع الزاوية هشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، اذا هيزيد معايا على المجموع دوت اللي هو ال6 هيزيد معايا كمان 3، هيبقى عندي 9 عمود بلف. وفي كل سطر بيزيد معايا بنفس الطريقة دي، لان انا بشتغل في الزاوية 3 زيادة لليمين و3 زيادة لليسار. طيب احنا هنا كنا بنرتفع كام؟ 8 سلسلة. ال8 سلسلة دول كانوا عبارة عن ايه؟ كانوا عبارة عن ال3 سلاسل الاولى اول عمود، وال5 سلسلة كانت المسافة ما بين العمود الاول والمكان اللي بروح اشتغل فيه. يبقى 1 2 3، ودول اول عمود عندي هنا فوق العمود دوت الاخير من الزاوية دي. بعد كده 1 2 3 4 5، وهلف الخيط على الابره، وهسيب بقى الثلاث سلاسل والحشو والثلاث سلاسل، واروح لاول عمود من الاعمده اشتغل على كل عمود منهم عمود واحد بس. كده 1 2 3 4 5 6. كده اشتغلنا 6 خلاص صح. هنشتغل بقى داخل الزاويه كام؟ 3 عمود 3 سلسله 3 عمود. الثلاث سلاسل بنشتغل فوق يعني فوقيهم زاويه زي الزاويه دي بالظبط، فوقيها 3 اعمده 3 سلسله 3 عمود، اما الاعمده بشتغل فوقيها اعمده زيها بالظبط. طيب احنا اخدنا 3 من هنا اللي هنشتغلهم دلوقتي هناخدهم لليمين، والثلاثه التانيين هيكونوا لليسار.
1 2 3 3 سلسلة، 1 2 3 علشان اشتغل في الثلاث سلاسل دي زاوية جديدة فوق. بعدين 1 عفوا 2 3. طيب قبل ما نروح نشتغل بقية الأعمدة اللي على اليسار هنا نعد بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى في كل مرة بشتغل فيها العدد بيزيد. ليه؟ لأني بشتغل في الزاوية عدد الزيادة اللي احنا طبعا ايه بنزوده على اليمين وعلى اليسار. هكمل بقية الأعمدة اللي على اليسار. عفوا 1 2 3 4 5 6. 6 بالتلاتة اللي أخدناهم من الزاوية يبقوا 9. طيب فوق الثلاث سلاسل والحشو والثلاث سلاسل اللي بعديهم باخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. وهنروح فين يا بنات؟ هنروح على 6 عمود دول نشتغل فوقيهم 6 عمود، وداخل الثلاث سلاسل بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وفوق الستة الباقيين 6 عمود، وفوق الثلاث سلاسل والحشو 3 سلاسل باخد 5 سلسلة زي ما عملت هنا بالظبط. واروح مباشرة اشتغل في اول عمود، وفي كل الاعمدة اللي وراه بكمل السطر او الراوند زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة اللي قلناها مع بعض. هكمل وارجع لكم، وفي النهاية هنقفل مع بعض في ثالث سلسلة ارتفاع في العمود الاول اللي اشتغلناه. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين في ثالث سلسلة ارتفاع بعد ما خلصت الاعمدة كلها. هروح 1 2 رقم 3 بقفل بغرزة منزلقة، وبكده بيكون اكتمل طبعا ايه العمود الاخير اللي احنا اشتغلناه في بداية السطر. كملناه يعني قفلنا المجموعة كده في نهاية السطر. طيب في المكان دوت هكرر زي ما قررت هنا بالظبط. هرتفع 1 2 عفوا 3 وبعتبرهم اول عمود، وبعديهم 3 سلسلة، يعني المجموعة 6 سلسلة في الارتفاع. 1 2 3. هسيب اول سلسلتين وهروح لرقم 3 المنتصف او من تحت السلاسل، بس افضل طبعا ان احنا نشتغل في السلسلة نفسها علشان الخيط ما يتسحبش معانا. بعمل غرزة حشو، بعد كده 3 سلسلة. 1 2 3. هيقابلني بقى المجموعة 9 من الأعمدة بشتغل فوقيهم 9 زيهم. 1 2 عفوا 3 4 5 6 7 8 9. طيب هيزيدوا معانا ازاي؟ ان احنا بنشتغل داخل الثلاث سلاسل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود فوق 3 سلاسل، فبناخد منهم 3 لليمين و3 لليسار، هيبقوا ال9 معايا. بنزود عليهم كمان يبقى 10 11 12. 10 11 12. كده خلصنا الجزء اللي هو الايمن على الزاوية. 1 2 3 سلسلة، وكمل الجزء الايسر اللي هو بنكمل بقى الزاوية 3 عمود. 1 2 3 وبكمل على ال9 عمود 9 عمود، وبيكملوا معايا بقى ال3 دول. كده هنقول دوت رقم 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده اكتملت المجموعة هنا دي. طيب هنا هيقابلني ال5 سلسلة باخد فوقيهم 1 2 3. هعد 1 2 وفي رقم 3 برفع الحلقة الأمامية بالشكل ده تحت الإبرة، وبيكون عندي على الإبرة الحلقة الخلفية مع المطب. بسحب الخيط من تحتهم وبقفل بغرزة حشو. 3 سلسلة، وهروح اكمل على الزاوية دي زي ما عملنا في الزاوية الاولى بالظبط. بشتغل على ال9 عمود، وداخل الثلاث سلاسل بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، واروح فوق ال5 سلسلة بشتغل 3 سلسلة، وفي تالت
سلسلة بقفل بغرزة حشو، ارجع 3 سلسلة واكمل الزاوية اللي بعدها، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية الراوند عندي في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. هكمل وارجع لكم. في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل بقفل بغرزة منزلقة، هرجع ارتفع 8 سلسلة. التكوين بتاعهم عبارة عن الثلاثة سلسلة الاولى عمود بلفة، والخمسة سلسلة بتكون المسافة اللي فوق المكان دوت اللي هي الشبكة المكونة من 3 سلسلة حشو و3 سلسلة. يبقى 1 2 3، ودول هعتبرهم اول عمود، وبعد كده 1 2 3 4 5، وهروح هسيب بقى المكان ده كله واروح للاعمدة اشتغل على كل عمود من الاعمدة ال12 عمود بلفة زيه واحد. بكمل لغاية ما بوصل للعمود رقم 12. بعد كده هيقابلني 3 سلاسل بشتغل فيهم 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، واول 3 عمود بيكملوا هنا العدد معايا هيبقى 15، يعني 12 و13 14 15، وهنا الثلاثة اللي على اليسار بيكملوا ال 12 دول يبقوا 15، والثلاث سلاسل بشتغل فيهم فوق زاوية جديدة. يبقى كده ده رقم 13 واول عمود من الزاوية، 14 تاني عمود من الزاوية، 15 تالت عمود من الزاوية. وطبعا المجموعة الأولى كده اكتملت التلاتة عمود وكملت لي كمان المجموعة دي. 1 2 3 سلسلة وارجع اشتغل كمان 3 عمود، 1 2 3، ونرجع نشتغل على ال 12 عمود دول كمان 12 عمود بلفة، 1. كده وصلت للعمود رقم 15 اللي احنا طبعا اشتغلنا فوق ال 12 وكان معانا 3 يبقوا 15. فوق المكان دوت الفراغ دوت بيكون عندي 1 2 3 4 5، وبرجع اروح اشتغل على ال 12 عمود دول 12 عمود كده 1، وبكمل على ال 12 وداخل الثلاث سلاسل بشتغل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وفوق الفراغ اللي بيكون زي دوت فوق الثلاث سلاسل حشو 3 سلاسل باخد 5 سلسلة زي ما احنا شايفين. هكمل الراوند وارجع. في نهاية الراوند في ثالث سلسلة ارتفاع بنقفل بغرزة منزلقة، بنرجع نكرر السطر اللي قبل اللي فات، يعني مش السطر اللي احنا اشتغلنا ده، لا اللي قبله فاكرينه. بيكون ارتفاعنا 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، هسيب 1 2 وفي رقم 3 بدخل اقفل بغرزة حشو، ارجع اخد 1 2 3 سلسلة، هيقابلني الأعمدة اللي هم عندنا تحت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15، بشتغل فوقيهم 15 عمود بلفة زيهم بالظبط لغاية ما بوصل للثلاث سلاسل. 15 وصلنا للثلاث سلاسل بشغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، التلاتة اللي على اليمين بيكملوا له المجموعة دي بيكونوا كده بدل 15 هيكونوا 18، والتلاتة اللي على اليسار هيكملوا لي المجموعة دي هتبقى كمان 18، والثلاث سلاسل اللي في المنتصف بيكونوا طبعا زاوية جديدة فوق. بقى كده 1 وبعتبره رقم كام 16، 2 بيكون رقم 17، 3 بيكون رقم 18، 1 2 3 علشان يسمح لي طبعا ان انا اشتغل زاوية جديدة فوق واعمل تزايد. ارجع اكون كمان 3 عمود في نفس الفراغ، 1 2 3، وارجع اكمل ال15، وطبعا ال15 هكملهم معايا من العدد هنا يعني كده 4، وبكمل لغاية ما اخلص ال15 عمود، وفي النهاية بيكون معايا 18 عمود. بعد العمود رقم 18 هيقابلني الخمسة سلسلة، برجع تاني واكرر 1 2 3 سلسلة، وفي السلسلة رقم 3 يعني بسيب اول 2 واخر 2، وفي رقم 3 في المنتصف بشغل غرزة حشو، ارجع اخد 3 سلسلة 1 2 3، وبكمل بنفس الطريقة طبعا زي ما احنا شايفين مع بعض بنفس الطريقة لغاية ما اخلص الراوند كله. في نهاية الراوند في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. هكمل وارجع. في نهاية الراوند بنقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي هنبتدي نعمل اختلاف شوية غير السطور اللي فاتت، يعني السطور اللي فاتت كلها كانت تعتبر تكرار زي بعضها، كل سطر يعني كل سطر تكرار اللي هو السطر اللي قبل اللي قبل.
طيب هنا المرة دي هرتفع 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8، وهروح فوق العمود الاول هشتغل عمود. يبقى انا كده عملت ايه؟ هنا عملت عمود، 5 سلسلة عمود، صح كده يا بنات؟ بعد كده هاخد 5 سلسلة من فوق، 1 2 3 4 5، وهلف الخيط على الابرة وهسيب تحتهم 5 فراغات، 1 2 3 4 5، واروح في رقم 6 ابتدي اشتغل كده عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. على 12 عمود اللي كانوا باقيين عندي اشتغلت عليهم 12 عمود بلفة. هيقابلني الزاوية بشتغل فوقيها زاوية زيها بالظبط، 3 عمود، 1 2 3 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع تاني في نفس الزاوية 3 عمود، 1 2 3. وقبل ما نكمل الشغل بتاعنا هنا احنا اشتغلنا 12 عمود على الأعمدة الباقية، و3 في الزاوية بقوا 15. هرجع اشتغل على الأعمدة اللي عندي هنا، دول كانوا 18، هشتغل منهم 12 بس، ومع ال3 دول هيبقوا 15 كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. مع ال3 اللي في الزاوية يبقى العدد معايا 15. هرجع بقية الأعمدة اللي باقية، هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهلف الخيط على الإبرة، هسيب 5 فراغات، 1 2 3 4 5، وفي الفراغ الأخير هدخل وهعمل عمود بلفة 1 فوق المكان دوت، باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، هلف الخيط على الإبرة، بسيب المكان ده كله واروح لأول عمود أشغل 1 عمود، أرجع اخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، بنسيب أول 5 أعمدة بعد العمود اللي اشتغلته، 1 2 3 4 5، وبروح للي بعده أشتغل عمود، وبكمل الأعمدة لغاية ما بوصل للزاوية، بعمل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. عاوزة اوريكم بس المكان ده بقى فيه قد ايه من الفراغات. طيب هنا اشتغلنا 12 من الأعمدة، وهنا هنشتغل 12 من الأعمدة بالإضافة طبعا للزوايا. اما في المكان دوت انا سبت 5 أعمدة من هنا واشتغلت عمود، وسبت 5 أعمدة من هنا واشتغلت عمود. فوق الفراغ ده بردك انا اخدت 5 سلسلة، يعني في المكان دوت في الجوانب باخد 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود، بيكون عندي 3 فراغات مكونين من 5 سلسلة. نرجع نشتغل بقية ال 12. انا كده اشتغلت 1، بكمل لغاية ما بوصل لل 12. 12 تقابلنا الزاوية، نشتغل فوقيها زاوية مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 1 2 3، تاني في نفس الفراغ 1 2 3. هاخد من ال18 عمود دول 12 عمود بس هشتغلهم كده. 1 بعد ال12 هيتبقى لي هنا كام عمود بقى؟ 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط واشغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5،
هسيب 5 فراغات، 1 2 3 4 5. في الفراغ الاخير اللي هو طبعا سادس فراغ فاضل او باقي عندي بشغل عمود بلفه. يبقى احنا في المكان دوت الاعمده اللي سيبنا اخدنا فوقيها 5 سلسله وسيبنا تحتها 5 عمود. رجعت اشتغلت في الفراغ الاخير العمود الاخير. طيب فوق الفراغ هنا هاخد كمان 5 سلسله، 1 2 3 4 5. هسيب الفراغ واروح اشتغل في اول عمود. لتالت مرة باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. بسيب تحتهم 5 فراغات، 1 2 3 4 5، وادخل في اللي بعدهم على طول اشغل عمود. وبكمل بنفس الطريقة ان انا بشغل على كل عمود يقابلني عمود زيه لمسافة 12 عمود. احنا كده اشتغلنا واحد منهم، باقي لي 11 في الزاوية. بشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، ارجع اشتغل 12 عمود. وبعد كده باخد 5 سلسلة، بسيب تحتهم فراغ 5، وبعد كده في اخر عمود بشتغل عمود. وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية الراوند بعد ما اخدت 5 سلسلة، بس عاوزاكم تشوفوا كده من بعيد، احنا عملنا مع بعض ايه؟ فراغين مكونين من 5 سلسلة، وعملت انا واحد لوحدي اللي هو بعد ال 12 عمود سبت من تحت 5 فراغات واخدت من فوق 5 سلسلة. هروح بقى اقفل فين؟ في ثالث سلسلة ارتفاع. بكده بيكون اكتمل الفراغ رقم 3 في المنتصف عندي هنا بالشكل ده. في كل جانب من الجوانب اللي هي فوق المكان بتاع الشبكة هنبص نلاقي 1 2 3 فراغات مكونين من 5 سلسلة. طيب احنا المفروض ان فوق السلاسل الخمسة دايما تحت كنا بنشتغل ايه؟ كنا بنشتغل 3 سلسلة حشو، 3 سلسلة، صح كده؟ طيب تعالوا بقى نشوف احنا هنتصرف في المكان ده ازاي. احنا طالما فوق المكان اللي فيه 5 سلسلة يبقى هرتفع 6 سلاسل، 1 2 3، وبعتبره عمود فوق العمود. 1 2 3 سلسلة، ودي المسافة اللي هنروح نشتغل بعدها في ثالث سلسلة من الخمسة اللي تحت، يعني في المنتصف غرزة حشو. ارجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3، هلف الخيط على الابرة واروح اشتغل فين؟ على العمود عمود. هيقابلني 5 سلسلة، بكرر 3 سلسلة، اي 5 سلسلة يقابلونا هشتغل فوقيهم 3 سلسلة، 1 2 3 في السلسلة اللي في المنتصف حشو، و3 سلسلة، 1 2 3، وهروح اشتغل فين؟ فوق العمود عمود. طيب انا عايزة اسيب ال5 اعمدة الجايين كمان زي ما عملت تحت بالظبط. هاخد فوقيهم كام سلسلة بقى المرة دي؟ 5 سلسلة. طالما سيبت 5 فراغات من تحت هاخد فوقيهم 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هعد بقى بعد العمود اللي انا اشتغلته ده 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 اللي هو بعده طبعا بشتغل عمود. هبتدي اشتغل كده 1، وبقية الاعمدة بشتغلها كده 2 3 4 5 6 7 8 9 9. كده اشتغلنا 9. في الزاوية هنشتغل بقى 3، 1 من الزاوية بقى كده عندي 10 11 12. اشتغل 1 2 3 سلسلة، وتاني داخل الزاوية بشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3، وهشتغل على الأعمدة اللي جاية هاخد منهم 9 بس. مجموع في النهاية هيكون 12 هنا و12 هنا، بس 12 بالأعمدة بتاعت الزاوية نفسها. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اتبقى لنا 6. هاخد 1 2 3 4 5 سلسلة، وهلف الخيط على الإبرة، وبسيب طبعا تحتهم 5، وفي آخر عمود اللي هو رقم 6 الباقي عندي
بشغل عمود بلف. طيب انا هنا كنت فوق اعمدة، فعشان كده اخدت 5 سلاسل، لكن انا هنا فوق 5 سلاسل هعمل ايه؟ 3 سلسلة، 1 2 3، وفي السلسلة اللي في المنتصف بشغل حشو، 3 سلسلة، 1 2 3، هيقابلني عمود بشغل فوقيه عمود زيه، 5 سلاسل، يعني بكرر نفس الخطوة دي، 3 سلسلة، 1 2 3، في السلسلة اللي في المنتصف بشغل حشو، 1 2 3، هيقابلني عمود بشغل فوقيه عمود، 5 سلاسل، يعني 1 2 3 حشو، 1 2 3 عمود. الخمس أعمدة اللي جايين طبعا اللي هما في البداية دول بسيبهم، باخد فوقيهم 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، بسيب 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 بروح اشتغل، وبكرر اللي عملته اني بشتغل على ال9 عمود، احنا اشتغلنا منهم واحد يعني بقيلي 8، بشتغل على بقية ال9، وفي الزاوية بشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، وبكرر بنفس الطريقة الخطوات اللي عملتها هنا زي ما احنا شايفين. بيكون عندي ايه بقى؟ بصوا الزوايا زي ما احنا شايفين هنا عندي عدد الأعمدة بيكونوا كام؟ 12 12. اما في المكان ده بيكون عندي فوق ال5 أعمدة دول بيكون عندي 5 سلاسل، وفوق السلاسل الفراغات الثلاثة بيكون عندي حشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل حشو 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل حشو 3 سلاسل عمود، 5 سلسلة، وبروح اكمل المجموعة دي بيكونوا 12 بالزاوية، وهنا بيكون عندي 12 بالزاوية، بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اخلص الراوند، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية الراوند زي ما احنا شايفين هي الوحدة خلاص بدأت تكبر حتى على كادر الكاميرا، زي ما احنا شايفين هي من الوحدات الكبيرة، يعني تاخد معانا مساحة، المفرش كله ما بياخدش معانا وقت كتير، لان الوحدة بتكون كبيرة، فالعدد الوحدات في المفرش ما بتكونش كتير. بعد ما في المكان ده اشتغلت، اخر مكان عندي كان عمود 3 سلاسل حشو 3 سلاسل، هروح ل3 سلسلة ارتفاع 1 2 3، واقفل بغرزة منزلقة. طيب تعالوا نشوف بدايتنا هتكون فوق ايه. بدايتنا هتكون فوق المكان اللي هو فيه الشبكة 3 سلاسل حشو 3 سلاسل، كالمعتاد احنا عارفين ان احنا فوق المكان ده بنشتغل ايه، شايفين السطر اللي قبله نشتغل 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 7 8، وهروح اشتغل فوق العمود، بسيب طبعا كل ده وبروح فوق العمود اشتغل عمود، وبتكون المكان عندي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب هنا نفس النظام، 5 سلسلة وعمود، 1 2 3 4 5، هلف الخيط على الإبرة وهروح اشتغل عمود فوق العمود. طيب الفراغ اللي جاي هيكون ايه؟ مختلف. شايفين احنا اتفقنا لما يكون عندي تحت 3 سلسلة حشو 3 سلسلة بشتغل فوقيهم 5 سلسلة، وطبعا قبلهم عمود وبعدهم عمود. اما لما يقابلني 5 سلسلة فبشتغل فوقيهم ايه؟ زي ما كنت بشتغل تحت هنا 3 سلسلة، 1 2 3، عشان نبقى حافظين الاماكن، مش مجرد حفظ، لا عارفين احنا بنشتغل فين بالظبط ايه. 1 2 3 بعمل حشو، 1 2 3، وهروح اشتغل عمود على اول عمود عندي هنا. طيب دايما بعد ما بشتغل اول عمود من الاعمدة دي بسيب 5 وباخد فوقيهم 5 سلاسل مسافة، 1 2 3 4 5، وهلف الخيط على الإبرة وبسيب 1 2 3 4 5، وبروح في رقم 6 ابتدي اشتغل. عدد الأعمدة في كل سطر بيبتدي يقل، زي ما كنا بنعمل تزايد تحت هتبص تلاقوا الأعداد هي بتبتدي تقل. يعني ابتدينا بكام هنا عندنا؟ بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7، فوق السبعة كونا زاوية، كانت بدايتنا 1 2 3، فوق كانت 6، فوق كانت 9 12 15 18، وهكذا نبدأ نقل. احنا طبعا السطر اللي فات كنا كام؟ كنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنا بقى بصوا هنبقى كام كده؟ 1 2 3 4 5 6، و3 غرز في الزاوية هيبقوا 9، كده 7
8 9 و3 سلاسل، 1 2 3 وارجع تاني ابتدي اول 3 من التسعة اللي على اليسار كده، 1 في الزاوية، 2 3 وارجع اخد كام 6 من الاعمدة دي، لان مجموعي كامل بيكون 9 بالتلاتة اللي في الزاوية دول، يبقى عندي 1 2 3 هكمل بقى 9 4 5 6 7 8 9. هسيب 5 واخد فوقيهم 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5، وفي العمود بعمل عمود زي. هيقابلنا ايه في البداية؟ 5 سلسلة، باخد فوقيهم 1 2 3، نبقى حافظين خلاص بقى. فوق 5 سلاسل بشتغل 3 سلاسل حشو و3 سلاسل، واروح اعمل عمود 1 2 3، واروح اعمل عمود فوق العمود. ارجع هنا الفراغ ده ايه؟ لا الفراغ ده مش 5 سلسلة، يبقى الفراغ ده تحت مني عندي 3 سلسلة حشو، 3 سلسلة وعمود. هروح اخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. شايفين الشكل اللي احنا عاملينه دوت؟ ده شكل من اشكال غرز الكروشيه فيليه، وبيكون من الاشكال الجميلة جدا اللي بتشكل لنا مفارش حلوة جدا. ان شاء الله هنشرح منها مجموعة كبيرة من المفارش باذن الله. هسيب الفراغات دي بقى واروح للعمود اشتغل عمود. هتقابلني بردك فيونكة، انا بسميها فيونكة بتشبه الفيونكة شوية. اشتغل فوقيها 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، الف الخيط على الابرة واروح فوق العمود اشتغل عمود. هتقابلنا فيونكة 1 2 3 4 5، هشغل فوقيها فوق العمود، بسيب طبعا الفيونكة وبروح فوق العمود اشغل عمود. بصوا بقى هيقابلنا ايه؟ هيقابلنا 5 سلسلة اللي احنا عملناه كالمعتاد، عملناه في المكان اللي فات ده، ان فوق ال5 سلسلة باخد 3 سلسلة، 1 2 3، وفي المنتصف بعمل حشو 1 2 3، وبروح اعمل فوق اول عمود من المجموعة دي عمود. هسيب 5 فراغات وهاخد فوقيهم 5 سلسلة، وبعد كده هعمل عمود وابتدي اشتغل بقية الاعمدة دي. يعني على العمود دوت هيكون اول عمود من ال6 اللي بشتغلهم هنا. بعد كده بشتغل 3 في الزاوية، المجموع كله بيكون 9 عمود بلفة، 3 سلسلة عمود في الزاوية كمان، يعني 3 سلسلة 3 عمود، وبعد كده اشتغل 6 اعمدة من هنا، المجموع بيكون 9. وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين عشان الشكل بتاعي يكون بنفس الطريقة دي. هكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند. زي ما احنا شايفين كنت فوق الفيونكة اللي هي 3 سلاسل حشو 3 سلاسل، اخدت فوقيها 5 سلسلة، وهروح في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلق. طيب بدايتنا في السطر هنا هتكون فوق ال5 سلاسل، يبقى هنرتفع 6 سلسلة ونعمل فيونكة 1 2 3 4 5 6، وهروح 1 2 3 سلسلة بدخل فيها وبعمل غرزة حشو 3 سلسلة 1 2 3، واروح اشتغل فوق العمود عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كوننا الفيونكة هنا. طيب هنا عند ال5 سلسلة بنكون فيونكة تانية 1 2 3، وفي تالت سلسلة بعمل حشو 1 2 3، واروح اكون عمود بلفة فوق العمود. فوق الفيونكة المرة دي بقى مش هشتغل 5 سلسلة، هشتغل 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. يعني بشتغل انا كده كده المكان عندي بشتغل فيه سلاسل خلاص، لكن بزود فيه سلسلتين، واروح اشتغل فوق العمود عمود. ارجع هنا عندي 5 سلسلة يعني فيونكة 1 2 3، 1 2 3، اعمل حشو
1 2 3 واروح اعمل عمود على العمود الاول. نرجع تاني مكان ما احنا بنكون اللي هي طبعا مكان ال5 سلسلة، نكون حفظنا بقى يكون عندنا 7 سلسلة. احنا بناخد بدل ال5 7، 1 2 3 4 5 6 7. هسيب من تحت 5 فراغات زي ما انا، لكن من فوق اخدت 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 وهروح اشتغل ايه، هيتبقى لي هنا كام؟ 3 هشتغلهم. 1 عمود 2 3 والزاوية فيها 3 يبقى 6 المجموع عندي كده. 1 2 3 عندنا 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 واروح في نفس الزاوية اشتغل كمان 3 عمود. 1 2 3 واشتغل كمان 3 عمود. بقى ده كده رقم 4 5 6. المكان اللي بسيب فيه 5 أعمدة من تحت وباخد فيه 5 فراغات من فوق، هسيب ال5 أعمدة من تحت لكن هاخد من فوق 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 والف الخيط على الإبرة واروح اشتغل. بسيب 1 2 3 4 5 واروح اشتغل عمود. هيقابلني 5 سلسلة، بعمل فوقيها فيونكة مكونة من 3 سلسلة حشو في منتصف السلاسل. 3 سلسلة 1 2 3 وفوق العمود عمود زيه. فوق الفيونكة هعمل كام بقى سلسلة؟ 7. 1 2 3 4 5 6 7 وفوق العمود عمود زيه. هنا هيقابلنا 5 سلسلة، يعني بعمل فوقيها فيونكة. 1 2 3 في المنتصف بعمل حشو. 1 2 3 وبعمل عمود. لسه بكون 1 2 3 حشو. 1 2 3 عمود فوق العمود كمان فيونكة. 1 2 3 حشو. 1 2 3 عمود. هيقابلني هنا الفيونكة اللي تحت فوقيها 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 واروح اشتغل فوق العمود عمود. 5 سلسلة يبقى فوقيهم 1 2 3 حشو في المنتصف السلاسل. 1 2 3 وبروح اعمل عمود على العمود الاول. هسيب 5 عمود من تحت واخد فوقيه 1 2 3 4 5 6 7. هسيب 1 2 3 4 5 واروح اشتغل اخر 3 عمود بلفة. 1 2 3 وفوق الزاوية بشتغل زاوية زيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود كده. 1 2 3 1 2 3 وكمان في الزاوية 1 2 3 بكمل كمان 1 2 3 وبكمل بنفس الطريقة عفوا بكمل بنفس الطريقة اللي احنا شفناها طبعا مع بعض. بصوا الشكل، انا طبعا عارفة ايه ان انتم مش جايبين المربع كامل، بس الشكل بقى معانا ايه دلوقتي. عندي هنا دلوقتي 6 عمود فراغ مكون من 7 سلسلة فيونكة 7 سلسلة فيونكة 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 7 سلسلة فيونكة 7 سلسلة 6 عمود وبعد كده 3 سلاسل الزاوية و6 عمود. ويعني في كل جانب بيكون عندي نفس الشكل ونفس التكرار. بصوا حتى الشكل الشكل بتاعنا او المربع زي ما احنا شايفين قد ايه جميل.
هكمل الراوند بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. وبعد السطر الجديد هيتبقى لنا سطرين بس، هيكونوا هما طبعا اخر المربع زي ما احنا هنشوفهم دلوقتي مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية الراوند ختمت بفيونكة، عملت 3 سلاسل حشو 3 سلاسل. هروح اقفل 1 2 في تالت سلسلة بغرزة منزلقة. طيب فوق المكان دوت خلاص بقى بنرجع نشتغل طبيعي. هشتغل مفروض هنا يكون عندي 5 سلسلة فوق الفيونكة وقبليهم عمود، يعني 8 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8. وهروح اشتغل فوق العمود عمود، فيونكة يعني فوقيها 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 وفوق العمود عمود. هيقابلني ال7 سلسلة اللي تحت، باخد 3 سلسلة. 1 2 لا عفوا، باخد سلسلتين بس يا بنات، سلسلتين. وهعد بقى من تحت كام؟ 1 2 3. في رقم 4 بدخل واعمل غرزة الحشو، ارجع اخد سلسلتين. 1 2 واروح اشتغل فوق العمود عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ارجع هنا 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 واروح طبعا اسيب الفيونكة وفوق العمود عمود. يقابلنا 7 سلسلة تحت، باخد سلسلتين من فوق. 1 2 وهعد تحتهم 1 2 3 ورقم 4 بدخل اعمل غرزة الحشو، سلسلتين. 1 2 اروح اشتغل في اول عمود يقابلني عمود بلفة زي ما احنا شايفين. هنا هاخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هعد من تحت بقى 1 2 3 4 5. هنا خلاص الاعمدة دي كلها بسيبها، مش باقي لي غير الزاوية بشتغل فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. ال5 عمود بسيبهم، باخد فوقيهم 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 وهروح اسيب بقى 1 2 3 4 5 واخر عمود من ال6 اللي كانوا تحت بشتغل فيه عمود بلفة 1. هيقابلني 7 سلسلة، بشتغل 1 2 سلسلة بس وبعد 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل اعمل غرزة الحشو 2 سلسلة بس. 1 2 واروح اعمل فوق العمود عمود وبمشي بنفس الطريقة فوق الفيونكة. هناخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 وعمود فوق العمود. 7 سلسلة يعني باخد فوقيها 1 2 وفي رابع سلسلة 1 2 3 4 بعمل حشو 2 سلسلة واروح اعمل عمود فوق العمود. وطبعا احنا عشان ما بناخدش 3 سلسلة، احنا بناخد سلسلتين بس. هتبصوا تلاقوا ان احنا سحبنا ال7 سلسلة لفوق، ادانا الشكل ده زي ما احنا شايفين. تاني فوق الفيونكة 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 والدنيا بقت تلج شوية، جو ساقع اليومين دول خالص. عمود، حاسة ان ايدي بصوا بدأت لونها يغير من السقع. فيونكة يعني فوقيها 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 بروح اعمل عمود كمان 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 وعمود فوق العمود. هيقابلني 7 سلسلة فوقيهم 1 2 سلسلة. بعد 1 2 3 4 بدخل فيها وبعمل حشو 2 سلسلة. 1 2 وفوق العمود عمود 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 فوق الفيونكة وبعمل فوق العمود عمود. 7 سلسلة يعني فوقيهم 2 سلسلة. 1 2
1 2 3. رقم 4 بعمل حشو، 1 2 سلسلة وبعمل عمود، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية الراوند نفس الطريقة، ان باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وبروح اعمل في الزاوية، بسيب ال5 دول واعمل في الزاوية 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، وبكرر نفس الخطوات زي ما احنا شفناها. بصوا كده خلاص انا الشكل اتقفل معايا من فوق، وفي السطرين اللي جايين بيكونوا تقفيل المربع، وزي ما انتم شايفين بصوا المربع قد ايه، ما شاء الله كبير جدا. يعني انا اعتقد ان هو يتعدى 30 سنتي من المربعات الكبيرة. هو صحيح بياخد معانا وقت، لكن مش هياخد معاكي خيوط كتير ومساحة. نكمل بقى بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل اخر سطرين مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر اخدت 5 سلسلة لاني فوق مكان اللي هو بيشبه الفيونكة، وهروح في تالت سلسلة ارتفاع، 1 2 3، واقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر دوت هنبتدي بقى ايه، نعمل السطر اللي هو تأسيس لسطر النهاية، واللي هو السطر اللي جاي. انا مش هشتغل فوق الاعمدة خالص، هشتغل فوق السلاسل والسلسلة اللي في المنتصف بوجه عام. طيب انا محتاجة اشتغل في السلسلة دي، همشي بمنزلقة على كده سلسلة، 1 2، رقم 3، بس في رقم 3 هاخد الضلع الخلفي مع المطبل في الخلف. فوق رقم 3 هرتفع سلسلة وهشغل في نفس الفراغ حشو، وبعتبر نفسي خلاص اشتغلت فوق ال5 سلاسل دول، وهقفل فوقيهم بمنزلقة في نهاية السطر. هرتفع 1 2 3، هسيب بقية السلاسل والعمود، وهسيب كمان السلاسل اللي هي على اليمين واليسار، واروح في المنتصف كده، حتى يعني مش لازم يعني السلسلة اللي في المنتصف بالظبط، لا انا ممكن اشتغل من تحت السلاسل كده. اشتغل عمود، 2 سلسلتين، 1 2، كمان 2 عمود، 1 2، كأني بعمل صدفة تشبه صدفة كتير عفوا. 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح اشتغل فين يا بنات؟ المكان اللي هيقابلنا اللي عندي طبعا ايه، السلسلتين حشو، سلسلتين فوق الحشو بعمل حشو. اوكي، ارجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3، واروح للسلاسل اللي هم دول ال5، اشتغل من فوقيهم 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة كده، 1 2 1 2، تاني في نفس الفراغ، 1 2 3 سلسلة، 1 2 3، يعني دايما قبل الصدفة بعمل 3 سلسلة وبعدها 3. فوق الحشو بعمل حشو، 1 2 3، هيقابلني 5 سلسلة، بعمل فوقيهم 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود، 1 2 1 2 1 2. المرة دي هتقابلني الزاوية، باخد ال3 سلسلة، 1 2 3، وبروح فوق الزاوية اكون زاوية زيها بالظبط، يعني 3 عمود، 1 2 3، 1 2 3، كمان في نفس الفراغ، 1 2 3، ارجع 3 سلسلة، وفوق ال5 سلاسل بشغل صدفة مكونة من 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود، 1 2 1 2، كمان في نفس الفراغ، 1 2، اخد 3 سلسلة، 1 2 3، فوق الحشو بعمل حشو، 3 سلسلة، 1 2 3، فوق ال5 سلسلة بعمل 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود. ممكن تشتغلوا من تحت السلاسل زي ما شفنا، وممكن نعد 1 2، وفي رقم 3 بشيل الحلقة الأمامية كده وبرفع الحلقتين اللي وراها واشتغل الأعمدة بتاعتي، 1 2 1 2، كمان في نفس الفراغ، 1
2 عمود، 1 2 3 سلسلة، واروح فوق الحشو بشغل حشو، وهكذا بكمل بنفس النظام، ان انا بعمل صدفة فوق فراغ وبعمل 3 سلسلة حشو 3 سلسلة فوق الفراغ اللي بعده، وفوق الزاوية بيكون طبعا زاوية زيها بالظبط لغاية ما بوصل الى نهاية السطر او نهاية الراوند. فوق غرزة الحشو اللي ابتدينا بيها بقفل فيها بغرزة منزلقة. هكمل الراوند وارجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض. رجعت لكم تاني وفي السطر الاخير معانا شايفين حجم المربع بتاعنا قد ايه؟ بسم الله ما شاء الله، ممتاز جدا وجميل وفي منتهى الجمال والروعة. وزي ما قلت لكم هو من مفارش الكروشيه فليه، وان شاء الله هنشرح اكتر من وحدة من الكروشيه فليه في الفترة اللي جاية. الوحدة تنفع مفرش سفرة او مفرش سرير، او ممكن ندخلها فستان، وممكن ندخلها في ستارة، ممكن ندخلها في حاجات كتير جدا. بعد ما خلصت اخر صدفة اخدت 3 سلاسل. فاكرين غرزة الحشو اللي عملناها في البداية؟ هدخل فوقيها وهعمل غرزة منزلقة، بقفل في نفس الفراغ. طيب في نفس الفراغ هرتفع سلسلة وهشغل كمان غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده هاخد 3 سلسلة، 1 2 3، وشغلي اللي جاي كله هيكون هو في كل الاماكن، مفيش اختلاف. فوق السلسلتين اللي احنا طبعا بناخدهم ما بين كل صدفة وصدفة هشتغل ايه؟ احنا طبعا اخدنا 3 سلاسل، هروح اشتغل عمود، وفوق العمود بشتغل 5 عمود بس. فوق العمود يعني 4 أعمدة الأولانيين بشتغل فوق كل واحد منهم غرزة بيكوت، وهي دي المكان اللي بنشبك فيه الغرزة. طبعا المربعات في بعضها برتفع 1 2 3. لو أنا بشبك هرتفع واحدة بس. بصوا يا بنات، لو أنا بشبك هرتفع غرزة سلسلة واحدة واسحب الحلقة كده واروح من المربع المقابل. بعد ما بشغل المربع كامل بغرز البيكوت بتاعته بسحب الحلقة دي من غرزة البيكوت المقابلة ليا في المربع التاني، وارجع اشتغل السلسلة رقم 3، لان انا بعتبر ان السحبة اللي انا سحبتها دي بتقوم بمقام سلسلة. لكن احنا هنا عشان بنكمل مربع بس كده 1 2 3، وهروح فوق هسيب ال3 سلاسل واروح فوق الغرزة اللي انا اشتغلتها، هدخل في الحلقة الامامية والحلقة اللي داخل الغرزة نفسها زي ما احنا شايفين، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بتديني الشكل اللي هو طبعا ايه زي الفستونات دي زي ما احنا شايفين. هرجع اشتغل عمود كمان، وفوق العمود بشتغل 1 2 3، هسيب ال3 سلاسل وبنزل في الحلقة الامامية من العمود، والحلقة اللي بداخل جسم العمود هسحب الخيط وهخرج منها من الحلقة اللي عندي على الابرة. ممكن بدل ما اسحب من يعني بدل ما اسحب بغرزة منزلقة اسحب بغرزة حشو، بس هو عامة الباترون بيقول ان احنا بنشتغل بغرزة المنزلقة. كده 2 3 1 2 3، وبقفل غرزة البيكوت بمنزلقة. الغرزة رقم 4 1 عمود، وفوقيه غرزة بيكوت 1 2 3 مكونة من 3 سلسلة، وبقفلها بالشكل ده بغرزة منزلقة. كده كونت 4 غرزة بيكوت. العمود رقم 5 مش هشغل فوقيه غرزة بيكوت، هيكون عمود لوحده زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد ما شغلت داخل الصدفة 5 غرزة عمود بلفة وفوقيهم 4 بيكوت زي ما احنا شايفين ادتنا الفستونات دي، هاخد 3 سلسلة 1 2 3، وهروح هشبك هنا بغرزة حشو، ارجع اخد 1 2 3. الاماكن اللي بشبك فيها في الوحدات هي ال4 غرز بيكوت اللي فوق كل صدفة، بما فيهم اللي هي طبعا الصدفة اللي بتكون عندي في الزاوية. داخل الصدفة بكون 5 غرزة عمود بنفس الطريقة، ولما بوصل للمكان اللي فيه 3 سلاسل بردك بشتغل فيه 5 عمود فوقيهم 4 بيكوت بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هرجع بعد ما اخدت 3 سلسلة اروح هنا اشتغل 5 عمود زي هنا بالظبط، وبعديهم باخد 3 سلسلة حشو فوق الحشو، 3 سلسلة 5 عمود فوقيهم 4 بيكوت، 3 سلسلة، واروح فوق الزاوية بشتغل 5 عمود فوقيهم 4 بيكوت. وكل السطر بتاعي بيكون بنفس الطريقة. مش هطول عليكم لان الوحدة فعلا كبيرة جدا زي ما انتوا شايفين، واخدت معاكم وقت كبير جدا. اتمنى طبعا ان انتوا تكونوا استوعبتوا معايا الدرس وما كنش لخبطتكم في اي حاجة، واتمنى كمان ان انتوا تكونوا استمتعتوا معايا بالوقت
في شرح درسنا النهارده. بكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا النهارده. اتمنى يا رب انه يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ان هو ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وكمان فعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.